السلام عليكم ورحمة الله. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفو ان شاء الله الكوريكسيون ديال هاد التمرين. دونك هاد السلسلة ان شاء الله غادي نديروها على ود بريباراسيون ديال ليكزام فان فورماسيون بالنسبة للناس ديال ليكتريسيتي اندستريال. دونك بالنسبة لينا هنايا عندنا ثلاثة لي موتور. الموتور الاولاني اللي تيديماري ديماراج ايطوال تريونغ دو سونس، دونك تيكون هنا خدام افون، دونك سونس افون. هنا تيدور سونس اريير، دونك دو سونس. عندنا الموتور الثاني اللي تيديماري ديماراج ديريكت، مي تيديماري ابخي طومبوريزاسيون على الموتور الاولاني، على الديماراج ديال الموتور الاولاني. دونك تيديماري البروميير موتور ابخي طومبوريزاسيون تيديماري دوزيام موتور حتى تنورك على البوطون داغي. بالنسبه للتروازيام موتور تا هو تيديماري ديماراج ديريكت، اون فوا تنورك على البوطون بوسوار مارش، دونك تيخدم تيبقى خدام حتى تنقيسو هاد الفان دو كورس اف سي 2 اللي تي اريتي ليا troisième moteur. Pour le premier moteur M1, donc le moteur الاولاني تيخدم démarrage étoile triangle deux sens avant arrière. Donc premier sens تيخدم بالمارش تيطفى بالفان دو كورس FC 1. deuxième sens تيأكتيفا FC 2 وتيطفى بالبوطون داغي. دونك هادشي اللي كاين عندنا. باش نصايبو هادشي خاصنا نبداو بعدا بلا بارتي دو بويسونس. دونك لا بارتي دو بويسونس عندنا ديماراج ديال 3 موتور. دونك غادي نبداو بالديماراج دونك ديال هادوك لي 3 موتور. دونك اول حاجه غنحط لي 3 فاز L1 L2 L3. فوالا هنايا غادي نهبطو سيكسيونال بورت فيزيبل اللي تيدير لنا البروتيكسيون كونتر لي كورت سيركوي كي 1. من بعد منو عندنا كونتاكتور. دونك هنا عندنا دو سونس، دونك ça veut dire غادي يكون عندنا دو كونتاكتور دو لين. دونك le KM1 et le KM2. دونك خاص يكون بيناتهم ان فيروياج ميكانيك اللي هو هذا. وهنايا تنقلبوا لي فاز. دونك هنايا الفاز الاولاني غادي يولي هو الثالث، والفاز الثالث غادي يولي هو الاولاني. دونك هنا هكا. دونك قلبنا لومبلاسمون ديال دو فاز. بالنسبه لتحت تنخليو كيما هو، دونك ما تنبدلو فيه والو. الاول تيبقى هو الاول، الثاني هو الثاني، والثالث هو الثالث. دونك ماشي تبدل والو. هذا هو الاولاني، الثاني والثالث مع الثالث. هذا بالنسبه لابارتي دو بويسونس. من بعد تنمشيو باش ناخدو الرولي تيرميك ديالنا اللي تدير لنا بروتيكسيون كونتر لي سورشارج. دونك هادي هي الرولي تيرميك ديالنا، غنسميوها F1. من بعد منا غادي نمشيو اوتوماتيكمون باش ناخدو باش ناليمونطو الموتور ديالنا. دونك هنايا عندنا موتور تريفازي نسميو M1 اللي عندو لي بون ديالو U1 V1 W1. من تحت غادي نخرج لي بون التانيين. دونك تنخرجو لي بون ديال تحت اللي تنسميوهم W2 U2 V2. وهنا تناخدو واحد دو كونتاكتور اللي تيديرو ليا الكوبلاج ايطوال و تريونغ ديالنا. دونك هاد البروميير كونتاكتور اللي تيدير كوبلاج تريونغ غادي نسميوه KM. هذا سميناه KM2. دونك هذا يكون 3، هذا يكون 4. وهنا الكوبلاج الفيروياج. هذا الكونتاكتور اللي تيدير لنا الكوبلاج ايطوال.
كوبلاج اطوال تنلاقاهم من الفوق باش يدير لنا كوبلاج ديال لي بورن ديال الموتور، تنلاقيهم مع لي بورن ديال الموتور. اللي ما فهمش هاد الكوبلاج اطوال تريونغ مزيان ولا ديماراج اطوال تريونغ دو سونس مزيان، غيلقى الشرح ديالو في الفيديو ديال ديماراج اطوال تريونغ في لاشين ديال رينيت. دونك هنا غيتسمى كام 3. بالنسبه لينا هنا كل واحد غادي يكون معلم قلب معاه، دونك هادي مع هادي، هادي مع هادي، وهادي مع هادي. دونك هادشي اللي غادي نحاولو نديرو دابا. فوالا هاد الحالة غادي نكونو كملنا الديماراج ديال الموتور الاولاني. نبقاو لنا لي دو موتور الاخرين غادي نديرلهم ديماراج ديريكت، مي خاصني نهبط ليهم دي ديجونكتور ولا دي سيكسيون بورت فيزيبل خاصين بهم لا يديروا لهم بروتيكسيون كونتر لي كورت سيركوي. دونك بالنسبه لي انا غادي نجي هنا في هاد البلاصه، غنهبط في الاول الفاز الثاني الفاز الثالث. دونك سيكسيون بورت فيزيبل puis 2 دونك هذا غادي تسمى كام 5. من بعد منه تتجي رولي تيرميك باش يدينا بروتيكسيون كونتر لي سور شارج. دونك اون فوا تنديباسيو الكورون نومينال هادي تتقطع لينا، دونك نسموها اف 2 ومن موراها ناليمونطيو الموتور ديالنا. دونك هنا ام 2 تا هو تريفازي، عندو يو ان في ان و دبل في ان ديالو. بالنسبه باش تكون الشيما بارفيت دونك تنديرو روبيراج ديال لي كونتاك دو بويسونس. روبيراج ديالهم ديما تيكون 1 2 3 4 5 6. دونك كاملين 1 2 3 4 5 6. نفس الشيء بالنسبه لهادو. هنا تيكون عندنا عاوتاني L1 L2 L3 T1 T2 T3 L1 L2 L3. صافي دير لي الفاز الاولاني الفاز الثاني والفاز الثالث، وهنايا ديال تيرميك 1 تيرميك 2 تيرميك 3، يعني البون ديال رولي تيرميك الاولاني والثاني والثالث. نفس الشيء بالنسبه لهذا L1 L2 L3 T1 T2 T3. ميم هاد لي كونتاكتور ديال بويسونس دونك تا هما نفس الشيء. اسمح ليا دونك تا هما 1 2 3 4 5 6. دونك L1 L2 L3 T1 T2 T3 1 2 3 3 4 5 6 L1 L2 L3. دونك بالنسبه لينا هنا كملنا روبيراج مزيان. دونك بقينا الترويزيام موتور هو الاخراني باش نكملو لابارتي دو بويسونس. Q3 on a le contacteur de puissance KM5, donc on a 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. On a L1
L2, L3, T1, T2 et T3. F3. وهنا غادي نمشيو لعند الموتور ديالنا. دونك هنا موتور T3 فازي U1 V1 W1. دونك هنا سالينا لابارتي دو بويسونس ديالنا اللي هي هادي لابارتي دو بويسونس بالنسبه لهاد التمرين. دابا غادي ندوزو لابارتي دو كوموند ان شاء الله باش نخدمو لا سوليسيون ديالها. دونك هنا غادي نبداو لابارتي دو كوموند. لابارتي دو كوموند ديجا اول حاجه عارفينها غنحطو الفاز ياك، ومن بعد منه اول حاجه غادي نبداو بها غنبداو بلي رولي تيرميك. راه عندنا 3 موتور، سافو كل موتور غادي تكون عنده اون رولي تيرميك خاصه به. دونك هنا 95 ديال F1 بروتيكسيون ديال البروميير موتور غتكون اون سيري مع بروتيكسيون ديال الدوزيام موتور F2 et protection du troisième moteur. دونك هادشي اللي عندنا هنايا. فوالا يبقى عندنا واحد لاري اللي هي اطي تطفي ليا كلشي. دونك غادي نحطها هنا. دونك من هنا تحت من هاد لاري رانا كلشي غادي نحط فيها ليتود ديالي ديال هاد الكيت شارج. دونك هادو راهم جوست راهم صحاح ما كاينش حتى شي مشكل، مي لابارتي الاخرى هي اللي بقات فيها الاشكال. دونك هذيك لابارتي الاخرى كيفاش نخدمها انايا؟ دونك انا هذا هو الفاز ديالي. دونك غادي نعتبر بان داك الفاز حدو حد هنا ياك، وغادي ناخذ هاد لاري حيت مبقاش عندي ليسباس بزاف باش نكمل. دونك غادي نحاول نجر هذا نطلعو الفوق. فوالا ونعتبر هذا هو ديفيرجونس اللي غادي نبدا نرسم منها داكشي اللي عندي. دونك اول حاجه غادي ندير غادي ننسى الفونكسيونمون اللي طالبين مني هما، وغادي نركز على لي ديماراج. دونك ناسيوغي بعدا هاد لي ديماراج اللي قالوا لي عاد ديك الساعه غادي نشوف الفونكسيونمون ولا ليزون بيناتهم. دونك اول حاجه عندي ديماراج ايطوال تريونغ دو سونس. دونك ايطوال تريونغ دو سونس سافو دير بان اش غادي يكون عندي هنا. دونك نحاول نرسمو عادي بالقلم، ومن بعد هذيك الساعه نديرو لي موديف ديالنا ونمسحوه ونبدلو. دونك اول حاجه غادي نهبط، غادي ندير بوطون بوسوار مارش، وغادي ندير مارش ديال بروميير سونس كام 1 13 14. دونك هذا البروميير سونس ديالنا. فوالا غادي ندير الفيروياج بيسكو راه تيكون بيناتهم الفيروياج بين لو دو سونس. دونك هذا غادي يكون فيه الكا ام 2 61 62، وهنا لتحت غادي تكون البوبينه. غادي نمشي دابا للدوزيام سونس. نعتبرو اس 2 مثلا، عندي اس 1 كما قلت انا دابا تنحط على ديماراج وصافي. كا ام 2 13 14. هنا غادي يكون الفيروياج ديال كا ام 1 61 62. داكوغ. دونك من الاحسن لي شي باش تنصمم ديما بالقلم باش نقدروا نمسحوا ونموديفيو، اما الستيلو تيخلي لنا ديما المشاكل. صافي الا كنا عارفين حنا شنو تنديرو ديك الساعه نكملوا بالستيلو. دونك بالنسبه لي انا غادي نسيمي لك بحال ما عارفش كاع لا سوليسيون. دونك غادي ندير لاناليز من الاول، يعني بحال غادي نخدم اول مره هاد التمرين. داكوغ. دونك
هنا اش يبقى عندي؟ درنا البروميير سونس دوزيام سونس، دونك خاصني ندير الاطوال تريونغل. دونك الكوبلاج اطوال تريونغل تيخدم بالكا ام ان اللي غادي نسميو 53 54، وبالكا ام 2 حتى هو الكونتاكت ديالو اللي غادي نسميوه 53 54. دونك هادو هما لي دو كونتاكت اللي تيخدموا ليا الكوبلاج اطوال تريونغل اترافير ان كونتاكتور اوكسيليير اللي تي يباسكولي بيناتهم بجوج. دونك هنايا اش غادي ندير؟ غادي نهبط باش ندير ان كونتاك فيرمي ديال البلوك اوكسيليير طومبوريزي اللي تيركب فوق من البلوك اوكسيليير، فوق من الكونتاكتور اوكسيليير. فوالا موراها كاين عندنا الفيروياج. دونك هنا عندنا الكا ام 4 والكا ام 3 61 62 61 62. دونك انا درت لي دو سونس، هذا غادي نشوفو من بعد. دونك هنا هذا غادي نشوفو الروبيراج ديالو والسميه ديالو من بعد، مي راه ديال هادشي اللي غادي نكتبو هنايا. دونك دابا انا ساليت هاد لابارتي، غادي نمشي نشوف لي دو موتور اخرين اللي بقاو ندير لهم ديماراج ديالهم. دونك باش يكون داكشي ماليني ديما تنخلي 4 المربعات بين الريزو والريزو، يعني هاد البرونش الاولى وبين البرونش الثانيه. دونك تنخلي واحد 4 المربعات، وبين الكونتاك والكونتاك بما تنرسم شي حاجه تنخلي 2 المربعات باش تجيك الشامه مرسومه نقيه وبروفيسيونيل. دونك هادشي اللي تندير انايا. دونك بالنسبه لينا هنايا غادي نديرو ديماراج ديريكت الاولاني، غندير بحال لا بوطون مارش. غنسميو الكا ام 5. دونك هنا عندنا الكا ام 4، دونك هنا الكا ام 5 ديال الموتور الثاني، ديماراج ديريكت عادي. بالنسبه لهذا هو ناخدو لي بوطون بوش هو المارش ديالو. فوالا دونك حنا سالينا هادشي كامل. داكوغ. دونك بالنسبه لينا هنايا اش عندنا ديماراج ديريكت الاولاني والثاني. دونك هذا الكا ام 6 13 14 13 14. دونك دابا بالنسبه لينا خاصنا نشوفو الفونكسيونمون. هنا راه بقاو لي لي بوبين غادي نشوفوهم حتى هما فاش نرسموهم. دونك انا غادي نمشي للفونكسيونمون. بوطون مارش تخدم ليا شنو؟ تخدم ليا الموتور الاولاني اللي تيدير ليا ديماراج ايطوال تريون، تخدم ليا حتى الكا ام 3 حتى هو، يعني هذا الموتور الثالث ماشي كا ام 3 مي الموتور الثالث اللي هو هذا هو كا ام 6. دونك تخدم ليا كا ام 6 هذيك البوطون مارش، وتخدم ليا البروميير سونس. دونك غادي نسميوها هنا ام ا، يعني بوطون مارش 3 4 اللي غادي تخدم ليا هذا. ملي يخدم هذا غادي يخدم ليا مع البروميير سونس. داكوغ. و اين فوا يخدم هذا ديجا راه راكب في واحد البلوك اوكسيليير اللي تيدير ليا الفيروياج هنا واللي تيخدم ليا هنا. دونك علاش ما ناخذش واحد الكونتاك واحد اخر اللي سميتو 83 84 اللي هو هذا 83 84. دونك 83 84 غادي نسميه كا ام ان اللي يخدم ليا التروازيام موتور، بيسكو هاد الموتور الاولاني راه غادي يطفى هو الاولاني، دونك غادي يطفى. دونك اش غادي ندير ليه؟ غادي ندير ليه المانتيان هذا باش يبقى خدام. دونك داكشي علاش درت ليه المانتيان هنا ديالو. دونك هنا بالنسبه ليا راه كملت الموتور الثالث. داكوغ. خاصني الموتور الثالث غادي يطفى ليا بالاف سي
2. دونك غادي ندير ليه هنا الاف سي 2 باش غادي نطفيه. دونك خاصو شي حاجه اللي غتقطع ليه هنا تنشوفها من بعد. دونك انا ساليت التخديمه ديال الاولاني. دونك كملت هاد لافاز. بقى لي هذا اللي خاصو يخدم ابخي طومبوريزاسيون. ابخي طومبوريزاسيون دو كوا ديال الديماراج ديال الموتور الاول والموتور الثالث. دونك كيف يخدم الموتور الاول ويخدم الموتور الثالث، هذا غادي يبدا يحسب ليا واحد طومبوريزاسيون وموراها غادي يخدم. دونك نقدر ندير طومبوريزاسيون سوا في الكا ام 1 في الموتور الاولاني، سوا نقدر نديرها مع الموتور الثاني الموتور الثالث، لان حتى الموتور الثالث راه خاوي راه ليبر دابا ما فيه والو. دونك علاش ما نسميش هاد طومبوريزاسيون، غنسميها كا ام 6 67 68. فوالا. وبطبيعه الحال هاد الكا ام 6 راه غادي يطفى. دونك غادي يطفى ليا هنايا، وهذا غادي يبقى مكمل. دونك خاصو ضروري ان مانتيان اللي بقى مانتيني الباساج دو كورون فيغ هاد الموتور. دونك هذا صافي سالينا منه. لاري هي اللي تطفي. دونك غادي نمشيو ديريكتومون حتى لعند لاري هي اللي غادي تطفيه ليا. دونك لاري اللي كاينه هنا هي اللي غادي تطفيه. دونك ما عندناش فيه اشكال. هذا دونك غادي نمشي ديريكت لعند البوبينه. هذا باقي خصنا نزيدو فيه لاري. هذا بالنسبه لينا امتى غادي يطفى لينا؟ هذا غادي يطفى في الاف سي 1. دونك صافي دير اننا غادي نزيد ليه هنا واحد الاف سي 1 فيرمي. اف سي 1 نسميو 1 2. ديك الساعه البوبينه ديريكتومون. بالنسبه لينا هذا باقي ما وصلناش ليه. دونك ها هو هذا طفى. غنبقاو غادي نتنجيو نوركو ليه الاف سي 2. دونك هنا كاينه الاف سي 2. الاف سي 2 اللي راه كونتاك ديال كونتاك ديال هاد الفان دو كورس، اللي هو اللي غادي يخدم لي هاد الموتور الثاني، وهو اللي غادي يطفي ليا في نفس الوقيته الموتور الثالث. دونك الاف سي 2. دونك غادي نجي هنا وغادي ندير ليه الاف سي 2 الكونتاك الفيرمي ديالو. فوالا اف سي 2 1 2. دونك هذا غادي يتسمى 13 14 وغادي يتسمى 21 22. داكوغ. هنا سالينا بالنسبه للاري. نقدر اوليو باش ندير هذا الكونتاك الفيرمي ديال اف سي 2 21 22، نقدر نعوضو بالكونتاك الفيرمي ديال هادي، بيسكو راه فيها واحد الكونتاك فيرمي اللي سميتو 71 72. يعني نقدر اوليو باش نجي ندير هذا غنعتبرو نرسمها لكم هنا. دونك نقدروا نعوضوه هذا ولا هذا بحال اللي يعجبكم. يعني غنديرو فيه 71 72 ديال ديال كا ام 2 راح ديجا عندنا. داكوغ. فوالا. سوا درتي هذا سوا درتي هذا راه بجوجهم صحاح ما كاينش فيهم مشكل. يبقى لينا سيدي هذا هو خدام. طفى لينا هذا باقي خدام مع هذا الموتور الثاني. دونك يبقاو خدامين تالين تنوركو على الاطي وصافي هذيك الساعه يطفى لينا كلشي. دونك هادي هي الشيمه ديالنا ما فيها حتى شي حاجه ما فيها حتى شي مشكل. بقاو لينا دابا على لي بوبين نرسموهم. دونك اخر برونش وصلنا لها هي اللي غادي نتبازاو عليها في لي بوبين. دونك بالنسبه لينا هنا A1 A1 وهادي هي البوبينه ديالنا. دونك نرسمو لي بوبين ونكملو بعد. دونك هنا انا رسمت لي بوبين كاملين ديال لي كونتاكتور. بقات لي هاد البوبين هادي الاخرى هي اللي فيها الاشكال. دونك هي اللي خاصنا نهضروا عليها نتناقشوا عليها. دونك هاد البوبينه نقدر نرسمها بجوج طرق. سواء ندير لك بحال هكا وغادي نسميها كا ا 1. داكوغ. في هاد الحاله الا سميتها كا ا 1 صافي دير راه هذا سي ان بوبين ديال une bobine ديال ان كونتاكتور اوكسيليير. ان كونتاكتور اوكسيليير البوبين ديالو راه ما عمرها ما تكون طومبوريزي، تكون بوبينه عاديه. باغ كونطخ لصقتي فيها ان بلوك طومبوريزي. هاد البلوك طومبوريزي هو هذا كا ا 1. دونك هنا غتلقى فيه 55 56 67 68 ياك. كاين شي وحدين اللي ترسموا هاد البوبينه هادي بحال هكا، درت فيها واحد السيمبول اللي هو هذا. هاد الحاله هادي ما تتبقى سميتها الكا ا، تتولي سميتها ار
تي ان. يعني هادي الفرق بينه وبين هادي راه كونتاكتور، هذا راه عارولي طومبوريزي. دونك هادي رولي فيها واحد 6 تاع لي كونتاك اللي كلهم طومبوريزي. بلوتو راه كاينين 4 تاع لي كونتاك ياك، واحد الكومان وكونتاك اوفير كونتاك فيرمي، واحد كومان واحد اوفير واحد فيرمي. دونك في 4 تاع لي كونتاك ياك، ف 6 تاع لي بون. دونك هذيك تتسمى رولي طومبوريزي. كاينه فيها تي اون تي اوف، داكوغ، هي اللي تنديرو فيها هاد الكروه. باغ كونطخ انا راسم كا ا، ça veut dire c'est un contacteur auxiliaire qui contient 4 contacts اللي بالنسبه للكا ا راهم سو سون دي كونتاكت دو كوموند، جوج محلولين جوج مسدودين انستونطاني، يعني ما فيهمش طومبوليزاسيون. وفاش تنركب فوق منه فهاداك سيستيم داكروشاج ميكانيك، تنركب فوق منه ان بلوك طومبوليزي. دونك هذاك البلوك طومبوليزي هو اللي تندير فيه السامبول ديال طومبوليزاسيون بحال هكا، سوا طومبوليزاسيون تي اون سوا تي اوف، وتندير ليه روبيراج ديال لي كونتاك طومبوليزي. دونك هنا كاين الفرق. دونك الفرق واش انت خديتي ان بوبين ولا ان كونتاكتور ياك، يعني هادي راه بوبين انستونطاني وفيها دي كونتاكت انستونطاني، وركبت فوق منها ان بلوك لي طومبوليزي. البلوك لي طومبوليزي دونك هذا هو البلوك. دونك طومبوليزاسيون حد هنا في التمثيل ديالها، مي في البوبينه ما تنمثل فيها والو. سينو الا درت هاد السامبول هذا سافي دير انا شريت رولي طومبوليزي. هذا هو الفرق بيناتهم. وفي هذه الحاله غادي نكون انا ساليت الشامه ديالي. دونك الشامه ديالي اللي هي هذه. دونك هنا الموتور الثالث ام 3، هذا بالنسبه لي الموتور الثاني، وهذا الشيء كامل راه ديال الموتور الاولاني. وهنا لا بارتي ديال لاري دو كوموند ديال لاري، ولا بارتي ديال بروتيكسيون كونتر لي سيرشارج. دونك هذا هو التمرين ديالنا. نتمنى يكون هذا الشيء مفهوم. الا كان شي اشكال ولا شي حاجه مرحبا، انا موجود نجاوبكم على الاستفسارات ديالكم. هذه هي بالنسبه لينا لا بارتي ديال البويسونس ديالنا، فيها دو موتور راهم عندهم ديماراج ديريكت، وهذا ديماراج ايطوال تريونغ دو سونس. نتمنى يكون هذا التمرين عجبكم، فهمتوه مزيان، و الله يوفقكم.